ماشي تقبل وين قاعد الله يبارك سهل ما طلعنا على السلام على روح مية يجاوبك روح
أفكار واحدة موجود حتى كثير. هو اللي يخش يحميه. لا يحميه. محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
اهلا وسهلا. وين بعد من اليوم؟ ثلاثة ايه وين بعد؟ ها؟ ما فيش منبر. ها؟ ما فيش منبر. توصل له بعدك يا
شلونكم ماجورين؟ والله مزين. لا صبري ما هو؟ اي قدام. وين؟ الناظري. حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب زايد حشفقي، اهلا وسهلا.
اشرب طبيعي جايه، اشرب طبيعي جايه. ويا هلا وكل هلا تنقر هلا هلا طبيعي طبيعي. سكته والله سكته. مشيني ما حكيت وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي جايه، نبيل يلا اخوي شلونك نبيل؟ ما ثاني جنك نبيل؟ بالنسبه للبقره وين احمد؟
الشارع لا سيارة هذا هاي اليوم ما ضيعت وينك؟ ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل
ما فيش منبر ما فيش منبر صور بعدك يا